السلام عليكم. النهارده هنتكلم في مراجعة سريعة عن موبايل هواوي النوفا 8، وهنقول مميزات وعيوب الموبايل في ملخص سريع. بس يا ريت قبل ما نبدأ الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل فيديو جديد، وما تنساش تدعمنا بلايك لان ده بيفرق معانا كتير جدا. شكرا لكم. هنتكلم الاول من حيث المميزات، من حيث تصميم ظهر الموبايل. هنا تصميم ظهر الموبايل بيجي من الازاز مع فريم من الالومنيوم. فعلا هنا التصميم بيكون جذاب وشيك جدا لموبايل النوفا 8. الموبايل بيدعم تركيب شريحتين اتصال من نوع نانو 5G، ومش بيدعم تركيب كارت ميموري زيادة مساحة تخزين. كمان الموبايل بيدعم خاصية ال NFC التقارب التلامسي. هنا وزن الموبايل بيكون خفيف جدا معاك، اللي بيوصل ل 169 جرام، مع السمك القليل جدا اللي بيوصل ل 7.6 ملي. نقدر نقول ان من ضمن مميزات موبايل النوفا 8 5G هو التصميم. اول حاجة التصميم فعلا بيكون متميز وشيك جدا معك، وكمان وزن الموبايل بيكون قليل، وده اللي هيخليك تقدر تستخدم الموبايل بكل سهولة. الموبايل مش بيدعم تطبيقات جوجل بلاي، ولكن تقدر تستخدم التطبيقات دي عن طريق اب جاليري اللي بتقدر تنزل من خلاله التطبيقات. هنا اول حاجة اتكلمنا عليها من حيث التصميم. هنتكلم دلوقتي عن افضل حاجة لموبايل النوفا 8، وهي الشاشة. طبعا هنا الشاشة اتطورت بشكل كبير جدا عن موبايل النوفا 7 5G. الشاشة هنا لموبايل النوفا 8 5G بتيجي من نوع أوليد بمساحة 6.57 بوصة، بجودة فول اتش دي بلس، بدقة 1080 في 2340 بكسل، بمعدل كثافة بكسلات 392 بكسل لكل بوصة. اللي هيميز الشاشة هنا بشكل واضح جدا خاصية ال HDR10، واللي هتلاحظها بشكل كبير جدا أثناء مشاهدة الفيديوهات أو استخدام الألعاب. كمان الموبايل بيدعم معدل التحديث ال 90 هرتز، واللي هتلاحظه بشكل كبير أثناء التصفح أو الانتقال. الشاشة بتيجي بانحناء من الجوانب زي سلسلة النوت من سامسونج. فعلا تصميم الشاشة هنا بيكون مبهر، وهتحس ان الموبايل شيك جدا معاك. تصميم الشاشة مع تصميم ظهر الموبايل فعلا هيكون من افضل الموبايلات من شركة هواوي، وهو موبايل النوفا 8. الشاشة بتديك أداء متميز جدا في الألوان والسطوع مع خاصية ال HDR10، وكمان مع نسبة السطوع اللي بتوصل معاك ل 800 نتس تحت أشعة الشمس. تقريبا تحت أشعة الشمس هتقدر تشوف المحتوى بالكامل على الموبايل. العيب الوحيد من وجهة نظري وهو معدل التحديث ال 90 هرتز. لو كانت 120 هرتز كنت هتلاحظها بشكل كبير جدا أثناء التصفح أو الانتقال، ولكن دي ممكن نتغاضى عنها مع وجود المعالج القوي فعلا اللي بيجي كيرن 985 5G، مع دقة التصنيع اللي بتوصل معاك ل 7 نانومتر. فعلا هنا أداء المعالج بيكون متميز جدا أثناء استخدامك للألعاب. بتقدر توصل للعبة بابجي ل 60 فريم. كمان مع دقة التصنيع السبعة نانومتر هتقدر تستخدم الموبايل لفترات أطول، وهيكون موفر في الطاقة بشكل كبير. كمان من ضمن المميزات هنا لموبايل النوفا 8 5G وهي الكاميرات. الموبايل بيجي بأربع كاميرات خلفية، والأساسية اللي بتكون بدقة 64 ميجا بكسل. فعلا هنا أداء الكاميرا الأساسية بيكون متميز في الإضاءة العالية أو الإضاءة القليلة. هتقدر تاخد صورة ممتازة لموبايل النوفا 8 5G. كمان هنا الموبايل بيصور فيديوهات بجودة ال 4K 2160 بكسل. فعلا أداء الكاميرات ممتاز جدا لموبايل النوفا 8 5G. الكاميرا الأمامية بتكون بدقة 32 ميجا بكسل، وأدائها بيكون ممتاز جدا. بصمة الموبايل هتكون في الشاشة، وأدائها بيكون ممتاز مع المعالج كيرن 985 5G. نروح بقى لأهم حاجة وهي البطارية. البطارية بتكون 3800 أمبير، وده طبعا شيء قليل لموبايل النوفا 8 5G، ولكن بيجي بشحن سريع بقوة 66 واط. فعلا بطارية قليلة ولكن قدرة شحن جبارة، هتشحن لك الموبايل من 0% ل 100% في خلال نص ساعة. في ملخص سريع هقول لك المميزات والعيوب. المميزات بتكون في الأداء والمعالج القوي جدا اللي هتلاحظه بشكل كبير، كمان مع جودة الكاميرات فعلا اللي هتكون ممتازة، مع دعم شبكات الاتصال من الجيل الخامس، مع قوة الشحن اللي بتوصل ل 66 واط. أما من حيث عيوب الموبايل فطبعا زي ما قلنا إنه مش بيدعم متجر بلاي، واللي هيخليك تقدر تستخدم اب جاليري عشان تنزل التطبيقات. وتاني عيب معانا وهي البطارية القليلة اللي مش هتديك فترة طويلة أثناء الاستخدام. واخر عيب معانا انه مش بيجي بصوت ستيريو، واللي مش هيديك تجربة صوتية كويسة اثناء الاستخدام سواء في مشاهدة الفيديوهات او استخدام الالعاب. وبكده يبقى وصلنا لنهاية الفيديو. يا ريت لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل فيديو جديد، وما تنساش تدعمنا بلايك لان ده بيفرق معانا بشكل كبير. شكرا ليكم.